وانتصر لبنان. كل روما وملحقاتها ستنهزم عند هذا الشاطئ الفينيقي العريق، وسنغني للفرح، لن نبكي بعد الآن. 30 سنة الحقيقة أنه صاروا بشبع وخلاص بكفي. أنا مع حزب بكفي بكفي بكفي. لن نسقط تحت عباءاتهم المحشوة بالحقد والمصالح المبتذلة على قياسات كفوفهم التي تعرف فقط كيف تقبض على الدولار وعلى أرواحنا، لكنها وللأسف لن تعرف كيف تصافح. نحن لكم وانتو لنا، لبنانكم لبنانينا. نتصافح ونتعانق مع الماجدة ومع قامتها العالية هذا الأحد في وسط بيروت.